داروني مسطي. شدوك بالقوه؟ شدوني بالقوه. ولا نسي داروا لي قنبه، كتفوا لي يدي ورايا وداوني للسبيطار. راه باقي يدقوا لك في البراوات، كيعطيك واحد الفاني كتشربو كتشوف. شنو واقع لك؟ السمية والصفه؟ اسم مراد الناجي، من دوار ويساف، جماعة بن معشوق، لين برشيد، عمالة برشيد، دائرة حد السوالم، قيادة ولاد عبو، دارك ولاد عبو. العمر ديالي 40 سنة. انا اخويا كنت انخرطت في واحد الجمعية المهنية للتجار والحرفيين، وديك الجمعية صايبت لي واحد البطاقة باش ندوي بها على حقي ولا اي حاجة كتهم الوطن والمواطن. انا واحد الوقت كان كنعيش هنا في كازا، قريت هنا، كبرت هنا. واحد الوقت رجعت تما كينيات ورجعوا الوالدين ديالي تما، ودرت واحد المحل اللي هو محل مول فازير. دخلت السلطة خاصك رخصه، وانا الارض civile كما تنقولوا، الورثة باقي ما فارقينش. باش غنوضوا الوالدة غتصايب هي الارض ديال الوالده، باش غتصايب هذوك الوثائق باش ندير انا رخصه ما عنديش. نط اضطريت نسد هذاك المحل. ملي سديت هذاك المحل كانت بدات شي مشاكل مع الناس ديال الدوار تما كنيت، تيسكروا الدراري، تيجيو المحلات تيخبطوهم بالحجار، يعني تنعسوش بواحد ما تخليكمش تنعس. الهضرة الخايبه، حد الحزام ولتحت. هادشي فاش هضرت باش يتغير هادشي، يعني يكون واحد الوقر وواحد الاحترام. ملي انا دويت وجبت هذيك البطاقة اللي صايبت لي الجمعية باش ندوي، داروني مسطي ومختل عقليا. هزوني داوني لبرشيد. علاش داروكم مختل عقلي؟ ما تدويش في هذاك الشيء، قال لك شوف واسكت، كول وشرب، عجبك الحال برك، ما عجبكش الحال قال لك وانتم سادين لك المحل، باش غتاكل وتشرب؟ باش غتعيش دابا؟ انا اللي بغيتي تربي عالدجاجه تماك، وقت دار الحرث كيوقفوا عليك الورثه، موت الوالدة وخوتها. كيفاش تربي الدجاجة؟ كنربيو الدجاج وقت دار الحرث تيقول لك سد عليه ولا دير السوق. وهاد السيدة فرقتوا. باش ما ياكلش لهم الزريعه. باش ما ياكل. ها انتم فرقتوا مع هاد السيده، عطيتوها حقها، علاش هرستوا الحد؟ باش ما تدورش الشبكه، باش ما تستقرش في محلها. دابا الام ديالي محتاجه للعلاج. انا محتاج للعلاج. فين غنعيشوا ملي ما تعيش في حق امك وامك ما تعيش في حقها؟ فين غنعيشوا؟ اكثر تيقول زيد. بيعوها. كمل الايام اللي داوك للسبيطار. دوزت ثلاثة المرات، مرة سيمانه، مرة كيديوني 3 ايام. فين داوك؟ السبيطار الامراض العقلية برشيد. بعض المرات ما تيشدنيش السبيطار، ما تيقبلنيش، تيردوني. علاش ما تيشدوكش؟ تيقول لي ملي تتحاور مع الطبيب تيقول لي مثلا مريض ما مصاب. تيقول لك هذا صحيح. هذا صحيح ونسيت واحد. فاش يجيبوك هما؟ تيجيبوني في l'ambulance، تيدخلوني صحه. وكيفاش يجوك انت صحيح؟ كيفاش غادي يجيبوك يجيبوك؟ نط انا درت رايات ديال الوطن وعلقتهم في الدار ديالنا ودرتهم في جنب الطريق. فقت في الصباح ما لقيت حتى حاجه. ما خاصكش تدوي وتفضح المسؤولين وتفضح الناس أشنو بلاتي. دايرة دابا انت تما. بكل قواك العقليه. نعم. كيفاش واحد غادي يجيبك من الدوار، يجيبك في l'ambulance، يجيبك في السبيطار ديال المسطين؟ باش من طريقه داروا لك باش يجيبوك؟ بانني دار عليا راسي، انني تسطيت، كنت نط انا بديت كنغوت باش يتغير هذا المنكر. من هنا بديت كنغوت داروني مسطي. شدوك بالقوه؟ شدوني بالقوه. وتخيل واحد النهار داوني حتى la brigade، دوز معايا l'adjudant، سولني مالك ما مالك، قلت لي راه كاين. قال لي ما هذا ديو لدارهم، هذا راه ما مسطي ما مختل عقليا هذا. واحد l'adjudant الثاني اللي جا.